مرحبا بكم مرة أخرى في هذا الموضوع الجديد، مع احتراماتنا للمرأة المغربية الشريفة، ولا نتكلم عن جميع نساء المغرب أو نساء العالم، بل نتكلم ونتحدث على هاد الجوج اللي هما دايرين فتنة في مواقع التواصل الاجتماعي. فالمرأة المغربية هي الشريفة اللي كتفيق وكتجيب طرف الخبز بالعرق ديالها. فأما هاد الجوجات ردوا السوشيال ميديا، مي سلامة ناجي وأسامة درشول، ردوا السوشيال ميديا كأنه حمام كيتناقروا فيه بحال السويقة، كل وحدة واخدة المنبر ديالها وكتكلم، كل وحدة كتمشي عند ما بغات. مع كامل الأسف بو حميد كنحترموك بزاف، ولكن طحتي في الفخ، ما كانش عليك تطيح في هاد ال piège ديال هاد الجوج. فإلا جينا نشوفوا الحقيقة، كل وحدة فيهم عندها تاريخ. أنا لا أتكلم عن شرفهم، بل أتكلم عن مسارهم، المسار ديالهم اللي هو كيعرفوه جميع المغاربة، اللي هو المسار ديال الدرهم فقط. كتمشيو على قبل الدرهم بجوجكم. لو أننا عملنا استقراء الهواتف مع من كنتو كتكلموا ومع من كنتو كتحدثوا، وشفنا التموقع ديالكم وشفنا ال passeport ديالكم فين مشيتو وشكون استقبلكم، فغادي تزيدونا غير تمار. وكل وحده فيكم في الاخر ملي كتكلم انا وطنية انا وطنية، راه هذيك المراة المغربية اللي كتفيق وكتبيع النعناع وكتبيع القزبر واللي كتخدم في الحماحم وكتخدم كساله وكتربي ولادها بالحلال، هذيك اشرف منكم، وهذيك هي هذيك المراة الوطنية اللي كتمشي جنب الحيط وما كتجبد حد. فاما نتوما راكم بسلتوا بزاف، وفي من نحلوا الواتساب الفيسبوك ما كنلقاو غير المواضيع ديالكم، ها نتوما كتناقروا، وهي كيما سخروكم باش ديروا هاد الفتنة هادي، والشعب انتبه لكم ويدو شي قالب اخر من التحت. فمثل هاد الكراكيز ما تبقوش تنتبهوا ليهم. المواطن المغربي بارك عليه، كيشوف غير البطاطا شحال دايرة، 10 دراهم، مطيشه 200. الدراري الصغار ما كاينش اللي غيقريهم، الاضرابات. اما واحد الماء والضو غير وجدوا راسكم ليه، استعدوا. فتحيه طيبة للجميع. عجبكم الفيديو بارطاجيوه، ما عجبكمش ما تبارطاجيوش بلا ما ديروا j'aime، ولكن المهم الفكرة راه وصلت. وتحية للجميع، ولا ننسى دائما شعارنا التعليق للمواطن، ليك يصل صوت المواطن. دمتم في رعاية الله، إلى موضوع آخر.